مرحبا أصدقائي، سأتحدث معكم اليوم بينما أقوم بتلوين هذه الرسمة بالألوان المائية. وموضوعنا اليوم هو لماذا الشعور بالإحباط؟ يصاب العديد منكم بالإحباط واليأس حين تشاهدون رسومات آخرين وتقارنون أنفسكم فيهم. يتراكم هذا الإحباط لدرجة تجعل الشخص غير قادر على مسك القلم وتجعل الثقة بالنفس ضعيفة. ربما نسيتم بأن كل الأشخاص الذين تشاهدون رسوماتهم بدأوا بداية مشابهة، لكنهم تحسنوا مع مرور الوقت والتصميم على تخطي الصعوبات الفنية. لذلك لا داعي للقلق، بعض الأمور تحتاج وقتا. الرسم من أهمها يحتاج التطور إلى شهور وسنوات. بالتدريب الجيد المدروس تستطيع أن تصل إلى أي مكان تريده. يحتاج الأمر إلى الصبر والإرادة. ماذا تفعل؟ أولاً، لا تقارن نفسك بغيرك أبداً. قارن رسوماتك السابقة مع الحالية، هذا ما يحفزك ويحدد تطورك. ثانياً، تحلى بالإرادة. تحب الرسم بشدة وتطمح لأن تصل إلى مستوى ممتاز، إذن لا مانع من ذلك. لا شيء يمنعك في هذه الحياة عن تحقيق ما تريده. الموهبة من الطفولة ليست ذات أهمية إن لم يقم الشخص بالمجهود اللازم للحفاظ عليها. هناك مقولة مشهورة لتوماس أديسون تقول: النجاح عبارة عن 99% من الجهد و1% موهبة. إذا امتلاك الموهبة وحدها دون صقلها وبذل المجهود في تطويرها لن يوصلك إلى أي مكان. ثالثا، ارسم خطة لنفسك حتى لا تتشتت وتضيع تعبك. ماذا ترغب في أن تتعلم بالضبط؟ ما هي المهارات الأساسية التي تمكنك من الوصول إلى تلك المرحلة؟ ضع جدول تمرينات خاص بك. وأنصحكم بالاستعانة باليوتيوب لتعلم الرسم حتى لو كانت اللغة إنجليزية. تابع طريقة الرسم ستفهمها. رابعاً، اطلع على أعمال فنانين ذوي مستوى ليعطيك هذا النظرة عن عالم الفن والأساليب المختلفة من حولك مما يوسع أفقك، لكن لا تقارن نفسك بهم. بإمكانك القراءة عن الأعمال والأفكار التي يقومون بها. خامساً، بخصوص التدريب، ليس من الضروري أن يكون التدريب يومياً ولساعات، ربما ساعة يومياً أو كل بضعة أيام، أو ساعة أسبوعياً أو أكثر بحسب جدول حياتك. المهم الالتزام وبذل المجهود والبدء بأساسيات الرسم في كل اختصاص والمضي فيه. من المهم جدا أن تبدأ بأساسيات الرسم قبل أن تنظر إلى الأمور المتقدمة بعض الشيء. الأساسيات قد تكون بظاهرها بسيطة وليست بحاجة إلى التمرين، لكنك تكتشف فيما بعد بأنك ضعيف بعض الشيء فيها. لذلك من المستحسن أن تبدأ الرسم باعتماد الأساسيات الرئيسية وإتقانها، ومن ثم خطوة خطوة المضي نحو الأمور الأصعب فالأصعب فالأصعب. وهناك نقطة أخرى بخصوص التدريب، وهي أن تقوم بعمل التدريب مرة واحدة لا يكفي. عدة مرات، أكثر من مرة، مرتين، ثلاثة، العديد من المرات هو المطلوب. لماذا؟ لأنه في كل مرة أنت تستوعب التمرين بشكل أسرع من قبل، وتتعلم يدك السرعة وكذلك دماغك في معالجة الصورة. لهذا تكرار التمرين يعزز القدرة لديك. لا يعني إذا مثلا قمت بعمل التمرين مرة واحدة وكانت هذه المرة ناجحة أن تتركه وتتوجه إلى التمرين التالي. لا، يجب أن تتوقف وأن تعيد التمرين عدة مرات حتى تصبح أسرع في كل مرة. هذا هو التدريب الصحيح وبالشكل الصحيح.
سادساً، شارك بالتحديات والمسابقات على مواقع التواصل الاجتماعي، وكون صداقات مع الرسامين وتعرف إلى أساليبهم وأنماط حياتهم وأعمالهم. وفي المكتبات انتبه إلى القصص المصورة واحضر المعارض الخاصة بها مثل كوميكون والكثير غيرها سواء محلية أو عالمية المتوفر منها، واحضر المعارض الفنية إن وجدت. كل هذه الأمور تحفزك لتتقدم وتوسع أفقك في الفن. بعض المواقف التي تصيبكم بالإحباط هي عدم القدرة على رسم الشخصية على الورق كما هي في الخيال، وكلما حاولتم كانت النتائج مختلفة عما تريدونه بشكل مزعج. فماذا تفعلون في مثل هذه الحالة؟ إذا كنتم ترسمون بشكل جيد سابقا فما عليكم سوى أخذ قسط من الراحة. أحيانا وجود تعب من مجهود سابق أو بال مشغول بأمور الحياة اليومية المتعبة أو حدوث موقف معين أثر على حالتك المزاجية أو حتى صحتك، كلها تؤثر على قدراتك. ثم بعد ذلك التدرب على الأمور الأبسط والعودة بحال أفضل إلى المحاولة، طبعا بعد أخذ قسط من الراحة. وإذا كان الهدف التدرب على رسم ذلك الشيء لكنكم لا تستطيعون تنفيذه، فربما أنت تفتقد لمهارة سابقة، ويجب أن تفكر بتركيز وتحلل ما هي الأمور التي تنقصك قبل الوصول إلى هذه المرحلة. مثلا رسم الجسم يتطلب منك معرفة النسب، ورسم الأبنية والمشاهد السكنية يتطلب معرفة وإتقان المنظور، وهكذا خطوة خطوة. من هنا تبدأ برسم خطة تدريبية عند معرفة أماكن الضعف. وإذا لم تتمكن أو تتمكني من تحديد مواقع الضعف في رسمك، فيمكنك الاستعانة بشخص فنان ذو مهارة أكبر ليعطيكم تقييم عن المستوى وتوجيه نحو نقطة التدريب التالية أو الموضوع التالي. ومن الأمور الأخرى التي تصيب بالإحباط هي التعليقات السلبية والنقد الهدام الذي يقوم به بعض الأشخاص على لوحاتك وأعمالك وأحيانا شخصيتك، سواء كانوا أشخاص قريبون منك أو لا تعرفهم. يجب أن تكون متأكدا بأن مثل هؤلاء وجودهم أمر طبيعي جدا، لكن ليس كل الأشخاص ذوي ذوق فني واحد، فطريقة النقد هي الفرق. بعض الأشخاص ينقلوا إليك طاقة سلبية جدا توقفك عن الرسم، والسبب الوحيد هو بأنك استمعت إليه وأخذت كلماته ووضعتها في مكان خاص بدماغك وتفكر فيها باستمرار. نعم، حدث هذا الأمر كله بموافقتك وأنت سمحت للآخرين بالتأثير عليك. النقد البناء مختلف تماما عن الهدام ويجب التفريق بينهما. النقد البناء يدلك على الطريق ويخبرك بمواقع الضعف والقوة لديك، وعادة يقوم به شخص متمرس وبطريقة مهذبة على الانفراد إن لزم الأمر، إذا كان الأمر منه، أو يخبرك أنت عندما تطلب منه فقط. أما الأشخاص السلبيون الذين يهدفون إلى تحطيم قدراتك فيجب أن تتعلم تجاهلهم وإيقافهم إن لزم الأمر، ويجب أن تتحلى بثقة بالنفس. فمعظم الأشخاص الذين يفعلون ذلك وهم بالأساس يفتقرون الموهبة يصيبهم نجاح الآخرين بشعور سيء حيال أنفسهم، لأنهم لا يستطيعون فعل ما يفعلونه، فيلجؤون إلى تحطيم معنوياتهم ليصبحوا مثلهم بلا موهبة أو ليتفوقوا عليهم في بعض الأحيان، وهذا التصرف مريض. فالفنان الذي يتصرف بأخلاقية هو من يقدم المساعدة والنصح لغيره ويشارك معهم الفرص. هل تصاب بالإحباط فنيا من أمور لم نذكرها؟ إذا اكتبها في التعليقات ومعها طريقتك في تخطي ذلك الإحباط. إن لم تكونوا مشتركين بعد في القناة، أتمنى منكم أن تشتركوا ليصلكم كل جديد. كل لايك منكم وتعليق يساهم في استمرارية القناة. لا تترددوا في طرح الأسئلة عبر قسم التعليقات، سواء المتعلقة بسلسلة المانجا أو المقاطع القادمة التي تحبون رؤيتها. وشكرا لكم على الكلمات اللطيفة التي أستقبلها منكم يوميا، وسعيدة جدا بإحداث تغيير لو بسيط في تحسين مهارات رسم المانجا لديكم. شكرا جزيلا لكم أصدقائي.